اللهم إني أعوذ بك من قهر يؤلمني ومن فكر يقلقلني. اللهم يا مالك الكون اكفني شر ما يكون قبل أن يكون ربي. إن قدرتك تفوق قدرة الأطباء فأنزل علي وعلى كل مريض شفاء من السماء. اللهم اشف من اتعبه مرضه وتأخر شفاؤه وكثر داؤه وقل دواؤه، وأنت سبحانك عونه وشفاؤه. يا من غمر العباد بفضله وعطائه، يا رب اجبر بخاطري. يا رب هناك دعوة أطلبها منك بكل ذل وانكسار يا الله. أثلج قلبي بتحقيقها، رجوتك يا رحيم. اللهم إني أعوذ بك من قهر يؤلمني ومن فكر يقلقلني. اللهم يا مالك الكون اكفني شر ما يكون قبل أن يكون ربي. إن قدرتك تفوق قدرة الأطباء فأنزل علي وعلى كل مريض شفاء من السماء. اللهم اشف من اتعبه مرضه وتأخر شفاؤه وكثر داؤه وقل دواؤه، وأنت سبحانك عونه وشفاؤه. يا من غمر العباد بفضله وعطائه، يا رب اجبر بخاطري. يا رب هناك دعوة أطلبها منك بكل ذل وانكسار يا الله. أثلج قلبي بتحقيقها، رجوتك يا رحيم. اللهم إني أعوذ بك من قهر يؤلمني ومن فكر يقلقلني. اللهم يا مالك الكون اكفني شر ما يكون قبل أن يكون ربي. إن قدرتك تفوق قدرة الأطباء فأنزل علي وعلى كل مريض شفاء من السماء. اللهم اشف من اتعبه مرضه وتأخر شفاؤه وكثر داؤه وقل دواؤه، وأنت سبحانك عونه وشفاؤه.
يا من غمر العباد بفضله وعطائه. يا رب اجبر بخاطري، يا رب هناك دعوة أطلبها منك بكل ذل وانكسار. يا الله أثلج قلبي بتحقيقها، رجوتك يا رحيم. اللهم إني أعوذ بك من قهر يؤلمني ومن فكر يقلقلني. اللهم يا مالك الكون اكفني شر ما يكون قبل أن يكون ربي. إن قدرتك تفوق قدرة الأطباء فأنزل علي وعلى كل مريض شفاء من السماء. اللهم اشف من اتعبه مرضه وتأخر شفاؤه وكثر داؤه وقل دواؤه، وأنت سبحانك عونه وشفاؤه. يا من غمر العباد بفضله وعطائه. يا رب اجبر بخاطري، يا رب هناك دعوة أطلبها منك بكل ذل وانكسار. يا الله أثلج قلبي بتحقيقها، رجوتك يا رحيم. اللهم إني أعوذ بك من قهر يؤلمني ومن فكر يقلقلني. اللهم يا مالك الكون اكفني شر ما يكون قبل أن يكون ربي. إن قدرتك تفوق قدرة الأطباء فأنزل علي وعلى كل مريض شفاء من السماء. اللهم اشف من اتعبه مرضه وتأخر شفاؤه وكثر داؤه وقل دواؤه، وأنت سبحانك عونه وشفاؤه. يا من غمر العباد بفضله وعطائه. يا رب اجبر بخاطري، يا رب هناك دعوة أطلبها منك بكل ذل وانكسار. يا الله أثلج قلبي بتحقيقها، رجوتك يا رحيم.